يا اهلا وسهلا. بعد روح حبيبي. هاي شاي. رحم والله الله. قضينا البسمة. ما تسمع يا ما جالسين سوا خلاص. اي بشر، شنو ما عندكم سالفة اليوم؟ لا، اني عشان اليوم سالفة شغله مرتبه. في اليوم ما عندنا سالفة احنا. مرتبه، احنا في اليوم جينا. كلها كلها كذب، ليش ما عندكم؟ ها شنو؟ لا، هذا حكي ما اسمع تحكي ويانا هيك، ترى هسه نطلع. ليش احنا ما مسيرين؟ اسمع هاي السالفه، اسمع. انا في اليوم من بيت عمي قاعدين قاعد نتغدى واسمع لك صوت طيارة ب 16. 16 عندها قبل كذا. اي هو يعني عادي يعني ايش بيك؟ جاش خبرني كذب عليك؟ لا. فد يوم قلت لك احنا قاعدين وهاي ابن عمي قال لي هذا شنو الصوت؟ قلت له مالك علاقة. فصعدت انا للسطح قلت له جيب لي استكان. ما عليك. عمي شو اسوي الاستكان؟ شو اسوي؟ إيه هو ما تقول انا ليش الاستكان؟ فجاب لي الاستكان، اقسم لك الاستكان. لا ليش؟ خليت بس الكعبي وباوع لك هيجي للطياره ولقفتها. زم لك الكعب مال الاستكان واشمره. شنو؟ وقعت شيء اكيد قناص. وقعته كان شنو؟ عبالك الكعب مال الاستكان قبل مثل هسه؟ لا. خلينه قوي. قناص. فوقعته، وقعت الطيارة والزم لك الطيار. اول ما وقعت قمته. ايه هو شاف فاقد الوعي، فك عينه قال على راسه. قلت له ها؟ رجع على سطح بيت عمك قبل. ايه كان عندهم خيزرانه كلش قوية، واتصل قال لي عمي دخيلك. دير بالك. عمي دخ لا ذني صارت بوجهه، قال لي عمي دخيلك اوفني. جهالي وين ياخذ؟ فلزمت حجي، قلت له قوم، صار دم عليه كلش، وعمي هسه جوا قام يصيح قلب الدنيا. حجي لزمته هو طيارته، شيلتهم هيك وشمعتهم عبرتهم الجيران. يعني انا اقول لك يعني وراح ترجع تكمل غدا براحتك. كمل غدا شو صاري. مات والله في الطيبان كاكل خالي. انت عمي ما عندك سالفة، ما عندك سالفة. اسمع، انتوا اسنجات ايه. قاعدين بالريف احنا. كنا قبل قاعدين بالريف. الريف كلش حلو. إيه. وحاطين سمكات، قلنا خلينا نطلع برا شوية. غير نجاوب. إيه. سمكات شوينا انا وهاي قال قطيع اسوده. غنم شنو؟ اسوده وذئاب وجور الضوء. هو ما عندكم. لا اسمع خليني اكمل لك. ايه. فذولا قاعدين ويانا خافوا قالوا راح نقوم، قلت لهم لا خلوها يمي. انت بعد انت معروف. إيه. شغلات. لغتي نعرفها. اجى نجل ويوقفون، قلت له اوقف للاسد، بس السؤال هيك يعني شنو؟ جوعان. اي جوعان. قلت لهم للجماعة سبوا لهم قاسم الله وجو قعدوا طيب، ويانا وسوينا لهم بالاخير استكان شاي، شربوا استكان شاي، عدت تبسي وراحوا. الغابة رجعوا الغابة. هم جوعان ما جاشين هم كان كانوا ما بالارض تركبوا بالسماء. اخوي انا اترخص، انا عندي شغله وجيت. عمي شنو السالفة؟ مال حمد حمد بعد. اي يا عمي حمد. احنا عندنا اشغال. شتاء شتاء. انت ما اشرب. نرفع الزحمة. مرني عم برا. ما تبقاش خلينا. ايه حبيبي بشرني، شلونها الدراسة بايطاليا، الهندسة شلونها بشكل عام، سولف. اي والله زينة زينة، خلنا اقول لك تجربتي. وهاي الجامعة شلون جامعة مرتبة وانصحك تروح بيها. هي اوروبا معروفة. ايه جامعة هاي وين؟ بإيطاليا. وين؟ بروما. هاي شنو؟ ايه. قلب ايطاليا. ايه كمل دراسة جامعة، قلت خلنا نطلع. هنا ما في خلنا تعبانات. إيه. خلنا نطلع شوية ترب ايه. على الشارع هاي، واطلع على الشارع وقاعد صديقي. لا؟ ايه. شنو هذا ياخذ جامعة؟ لا تعرفت علينا ذاك صديق. قلت له بشيل المطعم، شو ماكو مطعم؟ لا مطعم الجامعة؟ لا برا الجامعة. بس شو لك مطعم؟ قلت لك مرتب هم كلهم معروفين بيتزا، تعرفون بيتزا إيطالية. اروح هناك قلت له بيتزا كبير اثنين. وين؟ راقي. زين. بيتزا. الجامعة انا قلت لك قضية تجربتك بالجامعة، انت شوف انا ما قلت لك روح لك البيتزا بايطاليا، ما عندها بيتزا. شو غير اول شيء يقول لك المطاعم، اقول لك شلون صار الدوام، شلون بعدين تلومني. ها اكمل؟ كمل كمل، بس اختصر، حاول اختصر. ايه راح اختصر لك، انا دائما اختصر. إيه، بين انت بين. ايه شنو؟ والله رحنا كنا بيتزا، كل بيتزا شي كبيرة راقي صغيرة، او حتى ذاك علمته ايطالي ذاك. شنو تخيل جبنا حتى مايونيز، مايونيز عندهم هو يسوي اصلا مرتب. لو كتب وغير طالع كتب. كاتشب ايش اكيد. بالخضروات كنا نسوي diet. إيه، تعرف انت بالخضروات كنت انا مسوي diet وايد، وبصفه قال هذا هو. وين؟ اسوي سالفه جامعه وين صارت مالتك؟ جامعة؟ إيه. قاعد اسولف لك، انا قاعد اسولف انا لك. قلت لك القل تجربتك بالجامعه، انت رحت فريت بروما كلها. عشان غير رجلك بعدين تلومني. وين ما عندي، حتى بطلت حتى الدراسه ما اريد اكمل يا اخوي، بطلت عمري عقل، بس كنت راح اشتغل عمال احسن لي. هذا هو، يلا. هو صوتك لو تصير مع فهمي. السلامه عمي، مع السلامه، روح كمل دراستك بايطاليا، وقال لك هاي اخر سنه. هو صوتك لو تصير فهمي. هو قاعد اختصر لك كمان، هو قاعد اختصر لك. وي والله خبرنا هذا صار اسبوع من راس الشهر وما جاء فلوس المولده. خوي جوز ما عندي ست. وي شنو ما عنده؟ واجد والله راسخها وعندها فلوس، بس من تجي المولده ولا واحد عنده، ماكو شيء. خوي ستة عم على كيفكم يا الوالد. خوي شنو على كيفنا الوالد؟ غير نجيب غاز المولده شامل نطلب فلوس. خوي تبي تحكي انت؟ جوز ما عندي، قاعد اقول لك حبيبي جوز ما عندي يعني. وين ذاك اليوم شفت سيارات عندهم. وين سيارات؟ ما اعرفهم هسه دولي. وين شنو تعرفهم انت؟ اول امس من صار عندهم كلها سيارات عاليه وتاهات ودنيا، بس توصل المولده ولا ربع عندهم قوم يمشون. جوز بعد ما مستلم الراتب هاي ستة هم صار. ما شفت هذا جاتك عليه. الو. أنا طبعا يولد يعني. حبيبي شلونك؟ شو اخبارك؟ رحم الله والديك. فلوس المولده؟ اي والله رحم الله والديك، يعطيك العافيه. بعد شوي امد للمحل جيب لي اياها. الله. اي والله اخوي دق عليه. مو قلت لك اني بس انتو تسوون الحبايه كوبايه.